السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤل مهم يطرح من طرف الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025 عن الضامن أو ما يسمى بسبونسور. بالطبع هنا سوف نوضح لكم معلومات مهمة عن مهمة الضامن، وكذلك استقباله للفائزين بالقرعة الأمريكية في حالة أنهم تحصلوا على الفيزا. هنا نؤكد بأن الضامن أو سبونسور هو شخص مقيم بالولايات المتحدة، سواء كانت لديه الجرين كارت أو الجرين كارت مع الجنسية الأمريكية، فهذا الضامن ممكن أنه يستقبل هذا الفائز أو الفائزة بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن هنا نؤكد سواء مثلا هذا الضامن هو أمريكي ابن البلد، هذا لا يمنع، ممكن أنه كذلك يستقبل الفائز بدون مشكل. وبالطبع الضامن هو مطلوب لكل من هو فائز بالقرعة الأمريكية ولديه إجراءات مستقبلية للحصول على فيزا القرعة الأمريكية. وسوف نؤكد لكم نقاط مهمة مسترسلة إن شاء الله عبر البرنامج. إذن بالنسبة للضامن، سواء كان صديقا أو قريبا من العائلة، رجلا أو امرأة، هذا لا يمنع، فقط يجب أن تتوفر في الضامن كل الشروط المطلوبة الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، والذي يتعلق بقانون الهجرة العشوائية أي القرعة الأمريكية. إذن هنا نؤكد على الشروط المطلوبة في الضامن، لازم أن نجدها ليس بها نقص أو مثلا بها أشياء ممكن أنها تعرقل مسار الفائز عندما سوف يقابل من طرف السفارة الأمريكية. إذن هنا نؤكد لكم بأن الشروط التي لازم أن تتوفر في الضامن هي شروط مهمة ومحسوبة. بالطبع إذا أراد أن يستقبل الضامن الفائز لازم أن تتوفر فيه الشروط المطلوبة مكتملة، ويجب أن نجد بأنه لديه عنوان مستقر بالولايات المتحدة. نؤكد هنا على توفره على بيت أو شقة، كذلك زائد الحد الأدنى للدخل السنوي المطلوب لضمان الشخص الفائز بالقرعة الأمريكية. بالطبع الحد الأدنى للدخل السنوي هو لدى الضامن بأمريكا. وكذلك لازم أن ننظر إلى هذا الفائز الذي سوف يستقبله الضامن، هل هو لوحده أم لديه أسرة، مثلا متزوج لديه أطفال أو أبناء. يشترط أن نجد الضامن لا يحصل على مساعدات من الحكومة الأمريكية، ويشترط كذلك أن نجد الضامن إقامته وظيفة محترمة بأمريكا بدون أنه خارق لقانون إقامة، أو مثلا أدين مثلا بجرم في قضية قانونية لدى المحاكم الأمريكية. ويشترط كذلك أن يقوم الضامن بأداء الضرائب للحكومة الأمريكية، وبالطبع يجب أن لا نجد نقصا أو خطأ يتعلق بأداء الضرائب. فإن توفرت الشروط في الضامن كلها فممكن أن يكفل ويضمن الفائز بالقرعة الأمريكية. بالطبع وضحنا لكم الشروط قبل قليل مكتملة. بالطبع مهمة الضامن هو استقبال الفائز في عنوانه ريثما يحصل الفائز على الجرين كارت والسوشيال سيكوريتي.
وكذلك يجب أن يلتزم الضامن بكل ما هو مهم باستقبال الفائز في أحسن الظروف، لأنه هناك التزامات يلتزم بها الضامن سواء قبل أو بعد وصول الفائز إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا بعدما وضحنا لكم الشروط التي لازم أن تتوفر في الضامن إذا أراد أن يستقبل ويكفل الفائز بالقرعة الأمريكية، ننتقل إلى الوثائق المطلوبة من الضامن. بالطبع هذه الوثائق سوف ترسل إلى الفائز من قبل الضامن بأمريكا قبل الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية، أي أنه يجب على الفائز قبل التوصل برسالة الموعد والمقابلة يجب أصلا أن يكون لديه عنوان الضامن أو ما يسمى بسبونسور. بالطبع أنتم قمتم ما بعد الفوز بوضع عنوان الضامن سابقا في استمارة الدأس 260، لهذا يجب أن تلتفتوا وتنتبهوا لهذه الإجراءات الاستباقية التي تتعلق بالضامن سواء قبل المقابلة أو بعد المقابلة بالسفارة الأمريكية، وهذا كله لكي يتم أو تتم إجراءاتكم في أحسن الظروف والأحوال. ننتقل إلى الوثائق التي لازم إرسالها من طرف الضامن إلى الفائز خارج الولايات المتحدة. بالنسبة للوثائق نبدأ أولا بنسخة أو صورة للجرين كارد تتعلق بالضامن أو نسخة من جواز السفر الأمريكي. ثانيا لازم إرسال استمارة اسمها I-134، يجب أن يضع فيها الضامن معلوماته الشخصية والتزاماته باستقبال الفائز. وبالطبع هناك معلومات كذلك تتعلق بالفائز الذي هو خارج أمريكا، يجب على الضامن أن يقوم بملئها في هذه الاستمارة التي سميناها لكم I-134. ننتقل إلى استمارة أخرى وهي استمارة 1040 والمتعلقة بالمعلومات الضريبية المؤداة إلى الحكومة الأمريكية. بالطبع هذه الاستمارة هي تعنى بالضامن بأمريكا وسوف توضح لنا هل الضامن يقوم بأداء ضرائب إلى الحكومة الأمريكية بنعم أم لا. وهناك كذلك استمارة أو نموذج آخر يتعلق بالدخل السنوي الذي يخص الفائز، وهذه الاستمارة أو فورم W2 الذي يعنى بالمعلومات المتعلقة بالدخل السنوي للضامن. ننتقل بكم إلى نقطة مهمة في حالة أن الضامن أو الكفيل أو ما يسمى سبونسور لم يستطيع استخراج استمارة W2. في هذه الحالة ممكن أن يحصل على وثيقة أو نموذج سوف نسميه لكم ب MASC 1099، وهذا يختلف على حسب نوع العمل الذي يشتغل فيه الضامن. هناك أعمال تخول للعامل فيها أن يستخرج نموذج W2، وبعض الأعمال لا يمكن استخراجها، مما يستدعي من الضامن ممكن أن يشتغل على الاستمارة السابق ذكرها والمسماة ب MASC 1099. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقاط واضحة. إذا بعدما وضحنا لكم معلومات مهمة عن الضامن، فممكن أن تشتغلوا على إجراءاتكم الاستباقية عند حصولكم على الموعد والتوصل برسالة الموعد. وهذه الوثائق السالف ذكرها سوف يرسلها لكم الضامن قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية لكي تقوموا بإرفاقها معكم إلى السفارة. وننصح بعدم أنه تستهينوا بهذه الوثيقة، ويجب أن لا نجد بها نقصا. أي جميع الوثائق السالف ذكرها قبل قليل لازم على الضامن أن يقوم بإرسالها لكم مكتملة
بدون نقص، لأنها سوف تطلب منكم يوم المقابلة. ويجب كذلك أن تكونوا على بينة من أمركم، وتعرفوا كل صغيرة وكبيرة على الضامن، لكي إن شاء الله تمر أموركم بخير وسلام، ولكي تعرف المطلوب منكم والمتعلق بالوثائق التي سوف تصحبوها معكم يوم المقابلة بالسفارة، والتي تعنى بالمستقبل أو ما يسمى بالكفيل أو الضامن سبونسور. وهنا نؤكد بأنه مهمة الضامن تقتصر على استقبالكم يعني بالولايات المتحدة. كذلك مهمته هو أنه يقوم بجميع الأشياء المهمة التي التزم بها سابقا، وبالطبع دوره هو أنه سوف يستقبلكم في عنوانه، وكذلك سوف تستقبلوا أنتم وتتحصلوا على الجرين كارد والسوشيال في عنوان الضامن. وبالطبع هنا نؤكد لازم أن تحترموا هذا الضامن، ويستحسن كنصيحة مني إليكم في حالة أنكم والحمد لله مرت أموركم بسلام واستقبلكم الضامن في بيته أو شقته، في حالة أنه أموركم تمام، فممكن أنكم تستقلوا لوحدكم آنذاك، لأنه كاهل الضامن في حالة مثلا هو متزوج لديه أسرة، فلازم عليكم أن تشكروه على هذه الخدمة التي قدمها لكم. بالطبع سوف تستأجروا سكن عندما تتحصلوا على الجرين كارد والسوشيال، وسوف تعتمدوا على أنفسكم. إذا مهمة الضامن هي منحصرة في استقبالكم ريثما تستقبلوا أو تتحصلوا على الجرين كارد والسوشيال. هذا أو هذه هي مهمته التي تظل منوطة، وبالطبع لازم على المستقبل والذي هو سوف يستقبل أن يحترموا القانون. بالطبع الموضوع في مهمة الضامن، وكذلك القانون الموضوع على هذا المهاجر الذي هو قد تحصل على فيزا القرعة الأمريكية. وبالطبع لازم على الفائز بالقرعة الأمريكية أن يحترم الضامن أكثر وأكثر، لأنه سوف يخدمك عند وصولك إلى الولايات المتحدة، وسوف يخدم مسار إتمام إقامتك بالولايات المتحدة الأمريكية. هنا للنصيحة الحفاظ على إقامتكم المحترمة لدى الضامن ريثما تتحصلوا على الجرين كارد والسوشيال، وعندما تستلموا هذه الوثائق الرسمية المهمة كإقامة دائمة بالولايات المتحدة، بالطبع لازم أن ترفقوا معكم يعني بعض المال يفي بالغرض، وعليكم أن تستقلوا بأنفسكم بعيدا عن الضامن، لأن الضامن مهمته انتهت. أتمنى أن تكون يعني هذه النقاط واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق بما يخص يعني الضامن بالولايات المتحدة، فممكن أن تقوموا بوضع تعاليق عبارة على أسئلة، وإن شاء الله سوف أجيبكم عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها في القناة، وإن شاء الله سوف تجدوا بأنني أجيب الكل بدون استثناء. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.